يجي محمل ابونا اشكال والوان، وتظل تلوم بيومنا الحنونه، تعبك هذا تعبك لا يا ابو فلان، تتعب والزغار يضيعون، لكن يبتسم ودموعه بالعين، ويقول ام التعب يستاهلون، هذول احزام ظهر بساعة الضيق، ولك بالشدة يم فلان عون. كل المسواق مالتك جبته وزيادة همين. مو بس العمر دين التشهير. شو وصيتيني؟ كل جبتين وزيادة جبت الكمية واحد ها. طب في شيء راح اجيب لك اياه ها. هاي الصوندر فيها جبت لك مترتين. هاي شنو؟ هذا قائمة غسالة. ها؟ هاي صدرك. اشكال والوان جبت لك. حتى تجي الاحمر بيه. شلون تجي الاحمر يخبط. هاي شنو؟ ها طرشي كيف بكيدينا شنو؟ قلت لا حروره ولا كل شيء، ما نريد كل شيء. هذا ليمون، ورد ليمون؟ ما مسجل ليمون وجبت لك. شنو؟ فلفل هم ما مسجله. انتم اليوم الفلفل ب1000، انا عودتكم اقول لكم الاسعار مال السوق، الخضراء 10 ب1000، وهذا الليمون 750، ليمون 750. هاي ذوقي، اذا مو شكر مرجوعه. يعني ضاعت عليك الا جيت ذوقي حلقكم والله ذوقي. تعطيني اكبر رقي، يموتون على الرقي. الف عافية قلبي. هاك بنوتك. باستا متري؟ بسكينة خلينا نقص لك جيب. يلا هاي شنو؟ الف عافية، بالعافية. حلو مو؟ اشدك الغسالة. يلا تعال. راضية؟ راضية؟ وديك وديك وديك. هاي ما تسوي شيء انا.